ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بص الكلب ده كان ماشي بقنبله وشنطه ودخل البنك بيهم قدام عين الكل، وراح قعد قدام مكتب المديره وكانه جاي لها مخصوص. المديره بصت للورقه اللي مع الكلب والقنبله كانت قدامها بتعد الوقت، فاترعبت وبدات تلم الفلوس بسرعه. ولما الكاش ملا الشنطه الكلب سابها وجري بسرعه، والمديره حاولت تلحقه بس عمرها ما تلحقه وهو سريع كده. ولما وصلت للباب بره الكلب كان جري مسافه طويله للعربيه، واول ما الكلب طلع لقوا جهاز التتبع اللي المديره حطته، فرموه ومشيوا ونجحوا بكده انهم يسرقوا البنك بكل سهوله. ولما وصلوا لمقرهم السري بداوا يقسموا الفلوس، ولان المهمه المره دي كانت سلسه جدا فواحد منهم مسكته الشجاعه قوي وقال نحط قنبله حقيقيه المره الجايه علشان لو المدير اتجرأ يلحق الكلب يموت بجد، مش هنخسر غير حته كلب. وعلى الرغم ان الكلب مش فاهم بس كان بيبرق للحرامي الجريء ده، انا مش بشري بس انت كلب بجد. لحسن الحظ ماني مش موافق، لان الكلب ده هو مربيه من سنين وموهبته عالية جدا ومش موجودة في كلب تاني. وقال له كمان من غير افورة الكلب ده حياتنا ممكن تقف عليه بعد كده. وفي نفس الوقت الشرطة حست ان المخزن المهجور ده فيه مشكلة، والشرطة وقفت عشان تشوفه، والكلب بدأ يهوى علشان يخليهم يجروا، بس هم قاعدين بيعدوا في الفلوس ومبسوطين لحد ما الشرطة جت ففهموا ايه اللي بيحصل، وبعدها قلبوا الترابيزة وجريوا. والكلب المخلص ده بدأ يحميهم وهجم على الشرطة ووفر لهم وقت الهروب، بس الكلب اخدته الشرطة واتبعت لملجأ الكلاب، والكلب بدأ يحب المكان، والكلاب التانية كمان اتجابت لهنا. والبطل ديك جه بعدها واول ما شافه حبه جدا وخده للبيت وسماه بانديت، بس كان المفروض هو اللي يتسمى كده لان بانديت يعني الغني واهله اغنياء جدا. بس باندي مش بيفهم لغة الكلاب. ديت نزل تحت السرير من الحزن وشال العظمة اللعبة اللي قدامه علشان يجذبه، بس ديت كان قابل كل انواع المحتالين قبل كده فكان عارف انها مش عظمة حقيقية فطنشه. وديت حس بالملل فنام لسه متبنى من عائلة جديدة. واول ما وصل استخبى تحت السرير لحد ما ديك نام نص الليل، فخرج من فتحة الباب وبدأ يجري في مانهاتن. وهنا في أنواع وأشكال من البشر بيتمتعوا بعشائهم وشربهم، وهدف ديت حاجة تانية خالص. مشي وخرج غازات ومشي ناحية شنطة البنت وطلع الفلوس من الشنطة، وبعدها خد الفلوس لواحد شحات وساب له الفلوس بكل أناقة. والشحات لقى الفلوس وفكر ان السما اللي مطرتها له، وخد الفلوس والكوبايه ومشي مبسوط وشكر ربنا. بعدها ديك استناه يسيب الكوبايه وخدها وجري للبيت، وديك لسه مش عارف حاجه. وتاني يوم ديك خده يتمشوا وقابل 3 متنمرين وزقوه وبدأوا يضايقوا فيه. ديك المفروض كان يحميه بس فتح شنطته، ولما المتنمرين فتحوا شنطة ديك الكلب كان سرق فلوسهم وقضى حاجته في شنطتهم كمان. ولما وصلوا البيت ديك خد باله من الفلوس فجت فكرة غريبة جدا في دماغه، هو كلب بيتي حرامي بارع؟ فعلشان يختبر مدى هوسه بالفلوس خده للحديقة واخد فلوس في ايد واكل في ايد علشان يسيبه يختار. والكلب قلب وشه عليه، انا كلب انما مش واحد غبي، الفلوس اللي انت بتدهاني اخرها تشتري لي 3 علب اكل كلاب. وبعدها خد الفلوس من شنطته وديك خاف لا يكون ارتكب جريمة فعلمه درس. فجت عربية فلوس في الوقت ده، الكلب مهتمش بديك وجري وراها، ولما العربية وقفت الكلب قعد تحت ينصف فخه. ولما الأمن بدأوا ينقلوا الفلوس الكلب قام خد شنطة وجري وطلع الفلوس تحت الشجرة واخد ديك للفلوس. وديك شاف الفلوس دي كلها غير فكرته تماما وبدأ يعيش معاه ويفكروا في الحياة الغنية. واول حاجة فكر فيها لما بقى معاه فلوس انه طبعا يقابل بنات. واول لما روح البيت وغير هدومه راح لبيت جارته ودعاها بكل كرم على مصاصة. واول ما وصلوا ديك طلب اكبر واحدة، البنات بصت له بحسد فبدأوا ييجوا، وديك لسه صغير كده وجرب حياة انه يصرف بلا قلق، وقال لهم انه هيدفع حساب المصاصات للكل النهارده، وبقى اشهر طفل في المنطقة ساعتها. وديك بدأ يهتم بالبنات كلها حتى مشي ديك الغريبة بقت ماشية كيوت في نظرهم، بقى يمدحوا فيه للسما. وقال لهم انه عزمهم على شراء العاب كمان ودفع الحساب كله، والحركة دي ضايق الكلي فما اهتمتش بيه ومشيت. فديك استوعب اللي حصل واخد كلب علشان يمشي، بس الكلب كان حاطط عينه على السلسلة اللي على رقبة مرات صاحب المحل، واستغل ان محدش واخد باله واخد السلسلة على رقبته وطلع يجري وبدأ يجري بجنون، والكل كان بيجري وراه. كلب بيعشق الفلوس والمجوهرات وسرق بنك وسيارات فلوس قبل كده كمان، حتى ما سابش الشحاتين الا وسرقهم. وهنا سرق سلسلة مرات صاحب المحل قدام عين الكل وهرب، وكده اغضب الكل وبدأوا يلحقوه في الشارع. والكلب ما كانش قلقان خالص، دخل بوكس التصوير الاول، بعدها استغل الحاجات اللي في الحديقة واستخبى لحد ما وصل البيت. بس الناس كانت عارفة انه كلب ديك فراحوا بيته ومسكوا الكلب، والكلب دخل السجن بسببهم. والشرطي هنا عرف انه معمول عليها اكتر من 17 قضية، حتى انه سرق سيارة فلوس وبنك، والحكم هو قتل الكلب. وديك اتضايق جدا لان ده كله بسبب انه كان سايبه بيسرق. فلما روح وهو بيفكر بتألم قرر انه يهرب الكلب من السجن وخد شنطته ونط من الشباك.
علشان يروح له السجن، بس قابل كيلي، وكيلي كانت بتحب ديك المسؤول والشجاع، فبسيته ومشيت بكسوف. البوسة دي اديته دافع وحافز كبير جدا، وخد العجلة وراح لسجن الحيوانات، واستغل ان الشرطي كان بيتكلم في التليفون وخد الكلب وهربوا. بس في الوقت ده صحاب الكلب الاصليين جم وخدوا الكلب وديك، ففرحوا جدا انهم لقوه، فساب صاحبه يراقب الولد وخد الكلب علشان يسرقوا بنك. والراجل عمل نفسه أعمى ودخل البنك وسرق مسدس وبين القنبلة في جسمه واتحكم في الوضع. والراجل قال للكلب يلحق مدير البنك، وكان فيه فلوس كتير جدا وأكيد فيه جهاز تتبع، والكلب كان عارف إنه هيموت قريب، وعلشان الحكم يتشال من عليه أخد الشنطة وجهاز التتبع فيها، والراجل ما يعرفش حاجة فأخد الفلوس ومشي. وديك كان خايف على الكلب هنا، فطلع اللعبة علشان يلفت انتباه والراجل كان هايف فعلا، فاللعبة لفتت انتباهه، والولد خد المسدس بس ما كانش له خبرة في المسدس خالص، فسيطرته ما كملتش كتير، والراجل سرق المسدس منه بسرعة وقرر انه يقتل الولد من العصبية. بس الكلب وصل في الوقت المناسب وهجم عليه وعضه، والكلب وقع من طلقة، والراجل لقاه اتصاب فاتعصب واخد العصاية وضربه وادى لديك قماشة علشان يغطي الجرح. وجه صوت الشرطة بره في الوقت ده فهربوا، وهما بيهربوا ويشوفوا الفلوس لقوا جهاز التتبع، ولقوا الشرطة وراهم في الوقت ده واتمسكوا. وديك هنا خد الكلب للمستشفى، والكلب رجع لصحته بمساعدة الدكتور. ومن هنا الولد والكلب بقى أبطال المدينة الجداد، مش بس رئيس المدينة رحب بيهم إنما كمان أخدوا فلوس مكافأة. ومن هنا الكلب وحبيبته عاشوا مع بعض سعداء، والفيلم يخلص هنا. لو كان عندك كلب زي ده كنت ممكن تستغله ازاي؟ هل يا ترى كنت هتسيبه يسرق ولا كنت هتحاول توقفه؟ وفي النهاية ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، شير كتير. مع السلامة.